DJ Army. DJ Army.
السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم اخوان اخوات؟ كلشي مزيان. انا دابا غادي ندير واحد الدويره في محمديه ان شاء الله، عبر طريق السيار. ودابا هنايا هاد البلاصه كتكون شويه بزحمه. الساعه اليوم بخير، اليوم مزيانه. غندخلو في هاد النفق من بعد. السرعة هنايا محدودة في 40 وانا غادي في 55. هادي الدخلة ديال قريبة للمحمدية. هنا غنلقاو ايكيا على اليسار ديالنا. زوينة هاد البلاصة هنايا، واعرة، ديجا كنجي ليها ديما كنجي ليها بزاف. دابا حنا في الطريق السيار، وغادي شاد التليفون واخا داير واحد الخطأ غادي نحاولو نتجاوزو. قريبة ل 17 نواحي عن حرودة. هنايا كتبقى المحمدية تقريبا شي 8 كيلومتر ولا 9 هكاك تقريبا، هكاك. دابا هنا غتبقى 5. هنا وصلنا للخرجة ديال المحمدية على طريق السيار. انا كنت غندخلو المحمدية من الغرب ديالها، مدة تقريبا شي 700 متر تقريبا. مي دابا الطوموبيل دابا غنخرجو.
وصلنا للخرجة ديال المحمدية. هاد البلاصة زوينة هنايا، كتعرف الا كان الناس كيعرفوها هاد البلاصة كتسمى بكاسكاد. هاد البلاصة اللي فيها الغابة اللور كتسمى بكاسكاد. وهنا الدخلة ديال المحمدية. هاد الطريق هادي كدير وسط المدينة. اصلا المحمدية زوينة بزاف ولافة بزاف، ومي انا كتعجبني بزاف حقيقة. انا كتعجبني المحمدية. هنايا غادي نقصو شويه على حساب البوليس. كيكون البوليس هنايا كيكونوا دايرين الرادار، نقصو شويه السرعه. ما كاينينش، خلينا نزيدو السرعه. هنايا الدخله ديال المحمديه. دابا غندخل عن طريق الملعب، ملعب البشير. مي محمدية بزاف والله، ولافة في حقيقة. محمدية علام روعة والله. مي انا كنفضل نجي المحمدية، ما نمشيش لبلاصة اخرى. كازا مملة بزاف والله، فيها الضجيج لومبوتياج، عامرة بزاف، سيركيلاسيون مشكلة والله بزاف.
حنا دابا وصلنا للجريطة ديال محمدية حتى العمالة.
علاش باغي تعوم؟ باغي تعوم؟ ايه السلام عليكم. دابا حنايا جنب البحر، ما نعاودش لكم على راحه كي دايره، راحه ديال بصح بحق الله. كتحس براسك بحال سولاجيتي بزاف، ارتاحيتي بزاف. سبحان الله، البحر شي حاجه اللي كبيره بزاف. مي كنا محتاجين هاد الخرجه بحقيقه، كنا محتاجينها. منها كتخرج، منها كتشوف بعينيك، منها كتسولاجا، منها كترتاح، منها بزاف د الحوايج. الله لا راحة.
ايه الموج شحال زينين، واه سبحان الله. مي انا عزيز عليا البحر بزاف حقيقة، بزاف والله. اللي عزيز عليا البحر فحالي راه سبحان الله كيرتاح، نفس الوقت كيخوي داكشي اللي عنده ويبقى مقابل البحر. وهاد الصوت ديال البحر، المواج، الصوت ديال المواج راه كتخليك تسولاج.